хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. زليخة عم تراقب قصر السلطان وهي كتير مبسوطة بالنتيجة. دكتور القصر بينصح السلطان انه تكون اخته دينيس وريثة العرش. السلطان بيشك انه الدكتور هو شريكة لدينيس ومتفق معه. فيودور وهو عم يطلق النار على محمد بيصيب داريا إصابة قاتلة. ماريسا بتقرر انها تتحدى ألتان، واذا بيخسر قدامها بهي الحالة ألتان رح يتحرر من سيده. ماريسا خانم تحدتني بالقتال. بينتهي التحدي لما أنا بلمس الأرض بأي شيء، طبعاً ما عدا رجلي، أو طبعاً إذا بتطلب الرحمة. الحكي خلص هلأ، بلشوا. جاهزة؟ استسلمي. هالتحدي كله مانو عاجبني، خليهم يوقفوا. بس عم نتسلى. أنت خسرت. اسمعي شو رح لك، أنا ما شفت هالشي من قبل. هاي أول وآخر مرة بتعملي هالشي، عم تفهمي؟ ليش حضرتك متضايق؟ هي كانت منافسة نزيهة. لأنه ما بيصير المرة تقاتل الزلمة، وعيب عليها تحرك إيديها ورجليها بهالطريقة. تذكري، هاي أول وآخر مرة بتعملي هيك. أنت اطلع لبرا، بدي أحكي مع ألتان كلمتين. ضايقت لأنك خسرت؟ لا تهتم، شغلة فاضية، حتى الحصان القوي ممكن يوقع. طيب تسمح لي امشي يا بيك؟ صار لازم روح. لوين؟ يعني بسبب هاي الشغلة؟ اسمعني منيح، لو اني تأثرت هيك بكل شغلة صارت معي كنت حتى لو ما صارت هاي الشغلة أنا لازم روح. طيب مثل ما بدك. ماني حابب ودعك، بس مو طالع بإيدي شي. هاد أجار الشهر الماضي.
وشوي لقدام. خود هذا المبلغ. ما بدك تاخد مني؟ بفضلك انت صار في عندي هون شوية علاقات. يلا خدهم. بتشكرك. مع السلامة. حتى لو اني خسرت حارس اليوم، بكره بلاقي غيره. هالمرة يلي عندي عن جد مجنونة. مبروك، أنا خسرتك. نجحت الخطة وفينا نكون مع بعض. لا مو صح. كان في بيناتنا اتفاق. لوين رح تروح؟ الأرض واسعة. هي مزحة ولا شو؟ الانكشاري المهزوم ما بيصير يبقى ببيت البيك، هذا قانون. انتي ما بتعرفي بس أنا بعرفه منيح. طيب استنى شوي، كل شي عملته اليوم بالتحدي ماله مزبوط. يعني أنا عن جد ما غلبتك بالمرة، كنت عم مثل، وهالشي ما بينحسب. كل شي بينحسب، وكل اللي عملتيه انتي كان مزبوط. أنا خسرت والباقي مو مهم. كيف يعني مو مهم؟ بس اللي صار ما كان عن جد أبداً. ما مهم. هاي إشارة، لهيك لازم نعرف كيف نقراها. أي إشارة هي ألتان؟ عن جد أنا صار لازم روح. وأنا؟ ببيت كوليشوف انتي بأمان. ضلي هون وببقى برجع باخدك. إمتى؟ شي يوم. مستحيل خليك تروح. ألتان! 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 لا تتركني بترجاك. شو اللي عم بيصير؟ احكي أي شي. أنت بتعرف كتير منيح إنه أنا ما بقدر أعيش من دونك ألتان. شو ما عم تسمع؟ بدك تضل عم تهرب. لا تروح من هون، بترجاك خليك معي. شو البطل تبعك هرب؟ لا تزعلي، بكرة بتنسيه وبتلاقي غيره. شبك عم تزوري؟ خوفتيني. وقفي. أنوشكا افتحي. أكسانا، أنا هلأ رح أمشي. إيه؟ بتشكرك لبوشا، شكراً على كل شيء. على شو عم تتشكريني؟ شو هالحكي؟ مع السلامة. سلام. سلام.
أنا وأنتي لازم نحكي. ممكن تضلي معه؟ ايه تكرموا. شو قال المحترم؟ قال بإنه هي رح تطيب، إمتى؟ بس تقرر تربط حياتك فيها رح تعيش. مستحيل يكون قال هيك. شو المطلوب؟ احلف لك؟ طيب هو من وين عرف؟ لأنه هالشي كان واضح عليها، بس ترتفع حرارتها كانت تقول اسمك. خليك معه فيودور، هذا نصيبك. لك شو عم بتقولي؟ صاير لك شي؟ أكسانا أنا مستحيل أتركك. أنت لا تخاف علي، أنا بدبر حالي. يعني بدك ياني يمشي مو هيك؟ شو ما عملتي ما رح روح. أنت فيك تضل هون، أنا يلي رح روح. لوين؟ هاد بيتك. بدك تعرف لوين؟ بدي روح على المطحنة وعيش هنيك، وأنوشكا موجودة بتضل مع أولغا، رح تدير بال عليها. هلأ فهمت. رايحة لعنده ما؟ حبيتيه هلأ؟ مجنون. أكسانا اسمعي، فيودور، أولغا عندها نوبة، لازم تشرب زهورات. يلا قلت ما بدي. فيودور، روح لعندها يلا. فيدا، فيدا، ما في داعي بترجاك. أنا معك. أكسانا، أي زهورات قالت لي بوشا لازم نغلي؟ من هي ولا هي؟ هاتي أنا بغليهم، أعطيني إياهم لشوف. أنا ما بحق لي أتدخل، بس عن جد بدك تروحي على المطحنة؟ رح روح وبعيش، مو أحسن ما ضايق حالي هون؟ طيب وفيودور وحبك لإله؟ وإذا بحبه شو الأهم عنا؟ الحب ولا حياة أولغا؟ بعرف إنه لازم ننقذها. بالنسبة إلي كنت ضحيت بحياتي، بس أنا شو يلي طالع بإيدي؟ وأنا كنت ضحيت لو طالع بإيدي أعملها، بس ما بنقدر نغير قدر حدا بنوب. عبيلي إياها مي، يلا بسرعة. فيدا، ما تروح بترجاك. فيدا، فيدا، فيدا.
مانك قدرانة تنامي لأنك زعلانة، ما هيك؟ كل هالشي بسبب حبك لإله؟ لا تاكل همي، نام ولا تفكر فيني. طيب سؤال، ليش ما ارتبطتي فيه؟ ليش هذا الشي مسموح؟ وليش مانو مسموح؟ إذا بتحبيه فشو المانع؟ بتتكللوا بالكنيسة وبتتزوجوا، وبهالطريقة بتضلوا مع بعضكم. هو من غير دين. شو هالحظ هاد؟ وبلكي هالشي في من وراه حكمة مشان ما تحملي ذنب. هلأ القدر ممكن أحياناً يكون قاسي، بس أكيد عادل. لهيك اسمعي مني، وبدي إياكي تطولي بالك، كل شي رح ينحل. الحكي كتير سهل. انت شخص كتير ملتزم بدينك وبتصلي، لهيك علمت نفسك التواضع. وانتي شو بيمنعك؟ استني شوي بس لنخلص شغل ونرجع على روسيا، متأكد انك رح تلاقي زوج مميز، وقتها رح تنسي لألتان. الحب اللي موجود جوات قلبك ما فيك تبدله بحب تاني. مزبوط، هالشي مانو سهل. ما بتعرفي، في كتير شباب مناح، صدقيني. شكرا لكل شي حكيته، بس أنا بعرف منيح كيف دبر أموري. مثل ما بدك. يا إلهي، أنا عبدك الفقير، شايف شو جواتي وبتعرف كل شي. أرجوك سامحني، أنا طالب منك المغفرة. قومي، لسه لهلا نايمة؟ ليش شو صاير؟ شو مبكر اليوم؟ بكير؟ انت نايمة متأخرة، يلا اعترفي، شو الذنب اللي عاملتيه بالليل؟ ذنب شو اللي عم تحكي عنه؟ ما بتعرفي؟ طيب شو هاد؟ احكي. يعني ما صليتي وقت وجعك، بس قررتي تطفي الشوق بالمشروب، هالشي ممنوع ببيتي، ضلي متذكرة هاد الحكي دائما. بشو بدي أحلف لك إني أنا ما شفتهم من قبل هلأ أبداً. صار بدك تحلفي لي؟ وأنا كل الليل عم حاول إني ساعدك بمشكلتك؟ هذا مو لإلي، أنا ما قربت على ما المشروب. بيهمني، بس نفترق اشربي قد ما بدك، إذا بدك تدمري حالك أنا ما رح أمنعك، اعملي شو ما بدك، عم اسمعني تفهمي؟ حضرتك، أنا ما بعرف. لا أنت بدك تسمعيني، ما بدي شوف هالقرف عندي بالبيت مرة تانية، عم تفهمي؟ جاوبي، عم تفهمي الكلام اللي عم أقوله؟ ناقصني ذنوب أنا. مارسا الحق علي أنا، كان لازم نبهك إنه الختيار
ما بيحب يشرب هيك مشروب أبدا. روح من وشي. Зачем тебя узнала? Зачем ты мне ответил на любовь? شرفتنا يا بيك. اسمحي لي يا خانو. هاي صرنا بالبيت. تفضلي. شو كيف الأمور؟ كل شي تمام؟ الحمد لله، والله الأمور كلها ظابطة وبوجودك أحسن. دخلوا الأغراض لجوا. تأمر. نور بوجودك البيت يا بيك. بعتذر يا بيك ما استقبلتك برا. ما في مشكلة، انتوا اهتموا بالعرباية والشناتي. كيف سفرتكم؟ كانت سيئة جدا، ما عجبتني روسيا بالمرة. ليش شو صار؟ ماني حابب ادخل بالتفاصيل. بلد كئيبة مختلفة كتير وما فيها شمس، ما بتتقارن بتركيا. انت خبرني عن الأخبار هون، إن شاء الله تكون منيحة. كل شي ماشي مثل ما هو لازم. وعم نتحضر للعرس، وكنت بدي ناقش حضرتك بجدول الضيوف. لا تستعجل، ما رح يكون في عرس. ليش يا بيك؟ رح انطر لشوف شو رح يصير معي. روح شوف الغدا، وبس يصير جاهز وتحطه على الطاولة خبرني. هيك عطول. السفر الطويل بيفتح لي نفسي على الأكل كتير. قطعتكم؟ جيت بوقتك، فوت. بعد الغدا مباشرة أنا لازم أروح على قصر السلطان، بس مو حابب روحه إيدي فاضية. خلينا نقعد نحكي يلي ما قدرنا نحكيه بالطريق عن نفس الموضوع، الابن الغير شرعي لمصطفى. لهيك أنا جيت لهون. شو صار؟ أنا طبعا بعرف مين هو هالشخص، بس في كتير شغلات تغيرت. شو يعني تغيرت؟ إذا بتعرف مين الشخص أنت بس قلي شو اسمه. لسه ما في عنا إثباتات كافية لنتصرف، لهيك ما لازم قلك شو هو اسمه. طيب كانوا موجودين عندك بالأصل هالإثباتات؟ أنا بصراحة يا بيك ما قدرت أعرف الحقيقة. طبعا في أمور ما كانت كتير مقنعة، لهيك ما فينا نعتبر هالمعلومات كافية. شو قصدك أنت؟ عن جد عم تحكي؟ كنت قاعد وعم بتناقشني بمعلومات مشبوهة ومواثق منها؟ يعني كنت سمعان إشاعات ونصحتني صدق هالكلام وروح لعند السلطان. ما أنا بحياتي اشتركت مرة بشي لعبة مشبوهة؟ أكيد لا يا بيك. تعرف ليش؟ لأنه مستحيل حط حالي بهيك موقف غبي. ولا أنت كان بدك تورطني؟ لا، ما كان هيك القصد، بس أنا بظن ومن غير ما أسمي أو حتى أقول مين هو هالشخص بقدر وضح الوضع بخطواته العريضة. أكيد أنا رح أقدم الإثباتات بالوقت المناسب. أنا عم بشتغل على الموضوع وبدي 2 3 مو أكتر. بس نحن محددين الاجتماع مع السلطان اليوم. بكفي قبل ميد، خلص. يعني مو ناقصني غير يوجعني راسي بسببك. روح هلأ. شو هالمحتال هاد؟ تفضل فوت. الحمد لله على السلامة. سيد الوالد أمرنا أن نحط الغداء، رح تاكلي معه؟ لا، قله رح أتأخر شوي.
هلأ كنت عند باشكورت بيك وللأسف عرفت إنه عرسك أنت وجولي خان رح يتأجل. يعني هيك أبي قال؟ اسمحي لي يا خانم، بس شو هو السبب؟ يعني عرفتوا شيء عن زليخة؟ تذكر يا فاسيلي، زليخة ماتت وعرسي أنا وجولي خان رح يصير بوقته. مين ما قال يقول ماشي؟ أنا شفتها يا خانم. لمين؟ زليخة. مو معقول. هي صارت هون، بتحبي تلتقي فيها؟ لا. شو ما سمعت جوابي؟ مرحبا. أهلا وسهلا. أنا كنت من زمان صديق مقرب للمرحوم آصف باشا. بدك تاخد أغراضه شي؟ ممكن آخذ أي شيء للذكرى. اجيت بوقتك، تفضل معي شوف الأغراض، هن جوا. مشكور. تفضل. عفوا يا بيك، اجا باشكورت بيك وطالب يشوفك. معقول بهالسرعة رجع من روسيا؟ ناديه وخلينا نشوف شو في عنده. تفضل. أنا بتشكرك يا حضرة الوزير إنك عطيتني شوي من وقتك لحتى أقدر أحكي معك. تفضل باشكورت بيك، فيك تقعد. انتظرني بس شوي. تمام. من زمان ما شفت حضرتك عنا بالقصر. كنت مشغول كتير، البيت، الأملاك، وبنتي عم زوجها، شغلات كتيرة. وكيف الوضع بروسيا؟ احكي لي. ايه، كنت بضيافة سفيرنا. وإن شاء الله أعجبك الاستقبال؟ هذا حديث تاني تماما حضرتك، بس يكون عندك وقت بنحكي عن هالشي بالتفصيل. وأنا متشوق كتير لحتى أسمعك. ايه بالمناسبة، حكيت عن بنتك من شوي، سمعت إنه حضرتك كنت ناوي تزوجها من ابنه لمصطفى بيك. أنت ما بتعرف شي عن مشاكل العريس؟ للأسف بنتي بدها إياه، بس أنا رح أعمل المستحيل لحتى ما يتم العرس بالمرة.
شو الموضوع؟ شو اللي خلاك تغير قرارك بهالزواج؟ تصرفات العريس. أنا ما رح أسمح أبداً إنه يكون زوج بنتي بيشرب وبيسكر وعليه تصرفات مو موزونة. وهذا الكلام يلي انت عم تقوله شفته بعيونك وهو عم يعمله ولا شو؟ إيه للأسف كل هذا الشيء أنا شفته بعيني. يعني هذا هو الوريث الموجود؟ ويا ريت وقفت هون. في معلومات بتأكد إنه قولي خان هو مانو الابن الوحيد لمصطفى، في واحد تاني، وهالموضوع مهم كتير. قول إذا في عندك أي إثبات. لا، إثباتات حقيقية أنا ما عندي، بس عم بشتغل على الموضوع وبس أحصل على المعلومات. بوعدك إنه أنت أول حدا رح يعرف باللي عم يصير. يعني أنا بفهم إنه هي الإشاعات أنت عم تحاول توصلها عن طريقي للسلطان وبدك يعني يكون طرف. لا يا رشيد باشا، أنا ما كان قصدي إني هينك. يلي كنت عم قوله باشكور بيك، أنا مشغول بإدارة أمور الدولة. الكلمتين خلصوا. إيه، وصل باشكورت بيك وخلي الدكتور موريسون يجي لهون. تفضل. جناب الوزير طلب تروح لعنده. تفضل. حضرة الوزير الأعظم. تفضل اقعد. جاوبني يا دكتور موريسون، أنا بدي أسألك هلأ بصفتك طبيب، إذا في شاب من الشباب اللي عنا ما عنده اهتمام بالنسوان أبداً، منقدر يا ترى نعتبره إنه شخص متخلف عقلياً؟ بحد ذاته هذا الأمر ما بيثبت لنا أي شيء، بس فقدان الاهتمام بالجنس الآخر ممكن يصير بسبب مشاكل هرمونية، والتخلف العقلي مو دائما مرتبط بهالسبب. أنا بتوقع إنك بتعرف عن مين أنا عم بحكي. على الأغلب إيه يا حضرة الوزير الأعظم، كلنا منعرف إنه ابن مولانا السلطان في عنده تصرفات غريبة كتير، بس أنا بقدر أكد لحضرتك إنه ابن السلطان من الناحية الجسدية ما عم يعاني من أي شيء ما معروف. يعني نظرياً بيقدر يوصل لكرسي العرش يا دكتور؟ نظرياً إيه؟ يعني نظرياً بيقدر إنه يجيب وريث للعرش؟ طبعاً بيقدر، وفي عنده هالإمكانية كمان، بس حضرتك بتعرف إنه ببعض الحالات فهمت. يعني بحالته الإمكانية موجودة، بس لازم نلاقي طريقة لحتى نتأكد من إمكانياته. شكراً لك، هاد كل شي كان بدي أعرفه منك. تفضل. اعذريني يا خانم، أنا جيت بدون دعوة بس الموضوع مهم. تفضل احكي. من شوي خطرت لي فكرة يا خانم. أنا وإنتي منعرف إنه إنتي بالقوانين، وللأسف ما بيحق لك إنه تستلمي السلطة، بس إذا صار شوية أحداث بيصير فيكي. شو هي؟ ابنك يا خانم، لو إنك خلفتيه كان استلم السلطة. شو عم تتمسخر علي انت؟ ولا ما بتعرف قد ايه صار عمري؟
أنا بحلف لك يا خانم إني ما فكرت بأي شيء من هذا النوع، وصدقيني عمرك كتير مناسب، وقصة الإنجاب مانا مشكلة أبدا. شو رأيك نحاول بلكي بتنجح هالخطة؟ بقدر خلف بس من زوجي. إذا بتزوج غيره رح أخسر وضعي هاد بالقصر. أما إذا كان الولد مانو شرعي فحراس القصر أكيد رح يقتلوني بأمر من السلطان. واحد ذكي مثلك معقول يقول هيك شغلة غبية؟ لا، هي مو شغلة غبية أبدا يا خانم، مانا هيك. لازم تفكري إذا عن جد عم تخططي بهذا الخصوص، وأنا بعتقد إنه عاجلا أم آجلا رح يزبط. بكل الأحوال رح تضطري تغيري شوية عادات محلية. ليش مثلا ما بتفرضي هون بالقصر قوانين تبع الملكة فيكتوريا؟ يعني مثلا الملكة فيكتوريا إذا بدها بتقدر تختار إنها تتزوج، بس طبعا سلطة الملكة بتبقى بإيدها هي. شو بدك؟ يلا قول. اسمعيني يا خانم، أنت هي السلطانة. اجيتك بهالفكرة لأنه نحن بنفهم على بعض بكل هالأمور، وحضرتك كنتي كتير طيبة معي، لهيك اجيت لعندك. شوفي يا خانم، رح نادي للحرس ياخدوك. لا ما في داعي، أنت فهمتيني غلط. يلا قول، مين حرضك على هذا الحكي؟ مين أقنعك تتجرأ تجي لعندي لهون؟ من حالي يا خانم، كنت عند رشيد باشا وهو كان عم يسألني بخصوص اسكندر، وكمان عن اهتمامه بالنسوان، أو بالأصح عن عدم اهتمامه فيهم، وتناقشنا إذا بيقدر هو إنه يجيب وريث للسلطة. لهيك وقت هو حكى معي أنا فكرت بهذا الشيء فوراً. روح لبرا، قلت لك روح لبرا. سامحيني وما عاد تورجيني وشك. بترجاكي يا خانم، سامحيني. طيب ليش ما منحاول نشوف هالموضوع عن قرب، ونعرف إذا اسكندر في عنده رغبة بالنسوان؟ حتى لو هو ما عنده مشكلة بهذا الشيء، أنا ما فيني أتخيله بدور الحاكم أبدا. إيه بس إذا منلاقي عنده هي الرغبة معناته بيقدر يجيب لك أولاد وأحفاد. بدك تقول لازم يكون عندي حفيد منه؟ أنا بشوف يا مولاي السلطان إنه نحن نحاول، وكل ما صار هالشي أسرع كل ما كان هالشي أحسن بكتير. وأنا برأيي إنه لازم نزوجه بسرعة حتى تقدر تشوف حفيدك بأسرع وقت، وبهي الحالة ضمنت الوريث. إيه بس هالخطة بدها تاخد وقت كتير منا، وأعدائنا ما رح يستنوا، خاصة هذا مصطفى. في عنده بالقصر مواليين سريين رح يعملوا من شانه أي شيء لحتى ينتقل الحكم لابنه بأسرع وقت. أنا حكيت مع باشكورت بيك، كان بروسيا الفترة الماضية. غولي خان مو هو الشخص المناسب يلي بيستحق يقعد على العرش، لأنه عم يقضي كل وقت وهو عم يشرب، وكل هالشي بمقر سفارتنا. ما فيني أثق بكلام باشكورت لأنه هو مصطفى رفقات من زمان. ما بظن أنه كان عم يكذب، لأنه غولي خان المفروض يصير صهره، وبغض النظر عن صداقته القوية مع مصطفى هو مصر يلغي عرس بنته. غولي خان ورقته انحرقت، لازم ندور على احتمال تاني. كتير منيح، مثل ما قلت مندبر لقاء بين اسكندر ووحدة من الجواري اللي هون. اسكندر ابني، انت عم تسمعني؟ ايه عم اسمعك ماما. ابني لازم تكون جاهز لأنه رح يكون عندك امتحان. بدها تظهر قدامك مرة حلوة كتير ورح تحاول إنها تغريك. اوعك تستسلم لسحرها. بترجاك تكون رجال، وإذا ما قدرت تتحمل مو بس أنا اللي رح أزعل، أبوك كمان يا اسكندر رح يزعل كتير منك.
وقف. ماريسا، مين بتكون؟ وشو بدك منا؟ اوعى تحاول. مين انت؟ واحد من تجار العبيد مو هيك؟ اختار واحدة منهم. تعرف انه رح يدفعوا لك كثير عليهم؟ اتركهم بحالهم. أكيد صاير لعقلك شي أو جنيت. الناس يلي رح يدفعوا حقهم أكيد رح يسلخوا جلدك وأنت عايش. في داعي عيد؟ خلونا نهرب. ما بعرف يا رشيد كيف سايرتك، انت زرعت امل كاذب جواتي. بس مولاي السلطان، أنا سمعت من دكتورنا اسكندر مريض، وأي خادم بالقصر بيعرف إنه مستحيل يكون عنده وريث. للأسف البلد محطوطة أمام خيارين، يا أما سكرجي يا أما ولد مسكين. اسمح لي احكي يا مولاي السلطان. شو بدك تقول؟ في إشاعة عم تقول إنه أخوك مصطفى في عنده ولد غير شرعي. يعني لسه في عنا أمل. مو ملاحظ يا رشيد إنك عم تسمح لحالك بكتير أمور؟ وفوقها عم تلعب من ورا ظهري، وعم تعمل مؤامرات بدون ما تخبرني، وأنا ما بدي يكون وزيري شخص مراوغ مثلك وما أنا موثوق. بس يا مولاي السلطان، أنت مقال من منصبك، طلع برات القصر فوراً. بس يا مولاي خلاص السلطان رشيد، ما عاد بدي شوفك.